انا لا بتاع دهب ولا بتاع مجوهرات يا جدعان، انا جات لي صفقه دهب وهبيع لكم مصنعيه الجرام ب 130 جنيه. انت بتقول ايه يا هون؟ 130 جنيه المصنعيه يا جدعان عند هاني بتاع الدهب. ومعايا شويه سلاسل يا جدعان جايب لكم من اول جرام السلسله. عنوانك فين يا عم البير؟ 33 سوق العبد القديم مدينه السلام سبيكو. السلسله من اول 1 جرام دول مصنعيه ب 130 جنيه على كل ده بتموت. انا هاخد دي وانا مروح. الله الله الله. دي ايه؟ دي ايه مصنعياتهم كام يا صديقي؟ عشان الهون نقول ب 60 جنيه. الله عليك يا جدعان. ب 60 جنيه يعني ما فيش حد بيعمل كده. السبيكه دي وترجع له 20 جنيه لما يبيعها لك. الله عليك. ده ايه يا صاحبي؟ ده كل 21. ويعمل كام جرام ده؟ ده يعملوا 18 جرام. يا ساتر يا هون اول مره تنورني النهارده. تعالى افرجك. انا هاخد دبله يا اسطى عشان ابقى خطبت من غير ما اخطب. التحف الله حبه تونزات. الله عليك.